فما حدك تكبر، كاين بزاف العوامل. العامل الاول هو le changement de voix. الانسان ملي كيوصل لواحد مرحلة البلوغ، الصوت ديالو ما يبقاش عنده داك الصوت ديال الطفل. يمكن الصوت ديالك من كطفل عجبهم، داك le timbre ديال la voix ديالك عجبهم، فمن يوقع داك التغيير تقدر تفقد الجمهور ديالك، لان ما بقاش يعجبو الصوت ديالك. وكاين اللي زيان الصوت ديالو بعد البلوغ، وكاين اللي كان ما يبقاش زوين، كاين اللي يتبدل ما هو يعني كارثي. فهذيك المرحلة ديال le changement ديال la voix، هذيك اصعب ما كاين في مرحلة اي فنان، وهذا هو يعني العقبة الاولى اللي غتكون عند فنان اللي بدا صغير. يعني انت وزهرك، يمكن le changement ديال la voix غادي يزيد بك الامام، ويمكن غادي تهرسوا. انا شحال بزاف ديال الفنانين اللي بداو صغار، ولكن في سن البلوغ صافي ما بقاش عندهم الصوت، ما بقاوش يتحكموا في الصوت ديالهم بطريقة بحال اللي انسان اخر تزاد وجا. انا في ديك الوقيته ديال le changement ديال la voix، نعقل عاد واحد l'anecdote وقعت لي في ديك الوقيته. كان عندي واحد المهرجان في السعيديه، وكما تعرفوا الانسان ملي يكون صغير كيطلع لواحد les musiciens راهم كيعرفوها، كيطلع لواحد les tonalités عاليين بزاف، حيت كيكون عندك les aigus ما يكونوش عندك les basses، بحال صوت المراة، كيكون عندك بحال صوت المراه، اذا تقدر تغوت لواحد الطبقات عاليين بزاف. فملي توصل سن البلوغ كيولي عندك صوت رجالي. صوت رجالي ça veut dire ما تقدرش تطلع، غتولي تلعب في la basse. الا ربي عطاك واحد la possibilité انك تبقى تقدر تطلع لواحد les tonalités، وهما اقلية ديال الفنانين اللي يقدروا يوصلوا لها. فديك الوقيته اللي تشونجات la voix، تشونجات لي في الصيف. le changement ديال la voix وقع لي في الصيف، وقع لي juste avant le festival ديال السعيديه. فمين طلعت نديرو les balances، نديرو قبل يعني نوجدو ال matériel، انا كنت مده ما غنيتش. من طلعنا نوجدو، من جينا نغنيو على دوك les tonalités، ما قدرتش نغني. كنجي نغوت كنتحبس، كنقول شنو راه وقع لي la voix مالها؟ عاود نقول لهم la chanson اخرى، ديروا لي la chanson اخرى، يديروا لي une chanson اخرى مع les musiciens، نطلع عاود نحبس. وخويا جا عندي، صافي تخلعت وشاف ال changement، يعني صافي الصوت مشى. جيت عند خويا، قال لي مالك؟ قلت له voilà، انا ما قادرش، ما بقيتش قادر، راه عندي شي مشكل في الصوت. قال لي يمكن راه فيك الرواح ولا راك برد ولا شحال. من بعد فكر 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 وجا عندي وقال لي صافي combien de temps هادي؟ واش هادي؟ بقى يشوف، بقى كيسولني. قلت له donc voilà، شرح لي الوضع. قال لي voilà، راك في واحد المرحلة ديال la transition، راك دابا راك تكبر، الصوت ديالك غادي يتبدل، ولكن c'est pas la fin du monde، غادي نجلسو on va travailler. جلسنا 3 ans، 3 ans ما درنا لا جديد لا والو، 3 ans غير ديال le travail ديال la voix، غير التدريب غير التدريب، لان la voix جديدة عليا، ما بقيتش نعرف نتحكم فيها، صافي ما بقاش عندي، ما بقيتش نعرف les capacités، فين نقدر نتعلى، فين نقدر نهبط، القرار ديالي ما كاينش. فبدينا شوية بشوية التدريب غير انا وياه، 3 ans عاد درنا الالبوم ديال ماني زعفان. فالالبوم ديال ماني زعفان عليك كانت هي الاول انطلاقة بالصوت الجديد ديال دوزي، والحمد لله لقات نجاح كبير.